سورة آية بسم الله الرحمن الرحيم ويل للملببين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يكسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدريك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين كركرا الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد نثيم إذا رتل عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا برنا على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالون الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي إليين وما أدراك ما إليون كتاب مرقوم كركر يشهده المقربون إلا الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف